اليوم سابع يوم من رمضان. غادي نوجد معكم الفطور وصفة جزائرية. غادي نوجد معكم الكسرة الجزائرية، كتجي روعة. تبعوا معايا الطريقة، يا سلام. اجيو معايا، اجيبوا القصرية حطوها، هي كتخلي لك حويجاتك نقيين. انا خدو كاس كبير، انا عبرت بهذا ديال الطين ديال الفينو، وبقى لي هاد الشويه هذا. نديرو الملحة جهد معلقه صغيرة، معلقه صغيرة خميره ديال الحلوى، حيت على حسب القياس اللي عندي. معلقه صغيرة ديال خميره الحلوى، حتى انا خميره الدار. ناخذ الكيله وغادي ندير معلقه صغيرة ديال الزنجلان ومعلقة صغيرة ديال السانوج، غنحمرهم مزيان وغادي نزيدوهم هنا ربع كاس ديال الزيت البلدية. وإلا بغيتو تخلطوهم بجوج، الزيت الرومية مع البلدية، ممكن تخلطوهم. ربع كاس حيت غادي نمشي على حسب الكمية اللي عندي هنا. وغادي ندير معلقه كبيرة ديال الزبدة. دابا غادي نزيد شوية ديال الماء، نبدا نخلط مزيان نبسبسوها. ديروها البنات بحال فاش كنبغيو نقادو كسكسو. ايه واحد الريحة طالعه ما يمكنش. واعرة واعرة واعرة. دابا غادي نبداو نخويو في الماء غير شوية بشوية، والماء ما يكون دافي ما يكون سخون وما يكون بارد، بحال غير مهرس هذيك البروديه ديالو صافي. ودابا غادي نهرسو العجينة بحال هكا، بحال كنقطعوا العجينة. دابا غنخليها واحد 10 دقائق. شوفوا العجينة كتولي رطبه وزوينه، ترتاح شوية ونعاودو ثاني ندلكوها. وهنايا درتها في البلاستيكه وغادي نخليها مده 10 دقائق. ومن بعد ما دازت 10 دقائق شوفوا ما شاء الله، شوفوا كتجي رطبه. نعاودو ثاني نديرو لها هكا. درت هنايا المقله تسخن. وها هي غنخليوها ثاني واحد 10 دقائق وصافي. غادي نبداو نطيب. ومن بعد ما دازت 10 دقائق دابا غادي نقرصو. ندهن هنا بالزبده والمقله. بسم الله بسم الله. دابا غادي نهزوها. بسم الله بسم الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله بسم الله. والنار غادي تكون متوسطة. وغادي نجيب الفرشيطة. كندير لها بحال هكا باش تحمر من كاع الجوايج. دابا غادي نقلبوها ان شاء الله. بسم الله. نسيت بلي سخونة. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شوفوا كي كتجي محمرة، يا سلام يا سلام. بقاو ديروا بحال هكا باش تحمر لكم من كاع الجوايه. شفتوا انا راه ما درت فيها لا سكر لا والو، راه تحمر لكم بلا سكر باش ما تجيكمش حلوة بحال شي حلوه. ودابا غادي نقلبوها. بسم الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. شوفوا كي كتجي، يا سلام يا سلام. ديروها بهاد الطريقة اللي درتها البنات الدراري، حتى الدراري كاينين اللي حادقين. شوفوا ما كتشقق لكم ما والو، شفتوا ما كاينش فيها تشققات، حيت هي راه صعيبة الا ما عرفش لها الواحد راه تهرس. بسم الله. ودابا غادي ناخذ هادي، شفتوا هادي كنت خديتها انا وماما، كتعمريها بزويته، زبيده، كريميجات. عرفتوا بحال هادو الخوت كيهنيو، كتحطوا فيهم داكشي اللي بغيتو وصافي، كيبقاو فوق الطبلة، وقت ما احتاجيتو شي حاجة كتلقاوها مغطيه موجوده. هاد البلاصة هادي غادي نعمرها بزويته بلديه. هنا غادي ندير زيت اركان، وهنا غادي ندير العسل. وهنا غادي ندير املو ديال اللوز. املو خاصو كل مرة يتخلط باش ما يطلعش داك الزيت الفوق. بسم الله. وهنا غادي نحط فريميجاز وزبيده. ودابا غادي نديرو قهيوه معطره كتجي يا سلام. بسم الله. غادي ندير 2 معالق كبار ديال القهوة مطحونه، وغادي ندير شوية من هذيك العشوب ديالها، انا طاحناهم هنا ودايرهم في هاد القريعه. ندير شوية حيت كيكونوا مجهدين، انا كنحماق على القرفه تكون مجهده شوية في القهوة. نزيدو شوية البزار وشوية سكينجبير، عاد غادي نزيد الماء يكون طيب. بسم الله. ودابا غادي ندير عصير بالبنان والتفاح كيجي واعر. غادي ندير بنانه وتفاحه. بسم الله. غادي نزيدو داك الليمون اللي عصرنا. ودابا غادي ندير الحليب. غادي نزيد القهوة على الحليب. شوف كي كتجي ما شاء الله. شوفوا القهوة ملي كتكون كتنزل خاصها تبان لكم كحلة. غنزيد نص السكر. بسم الله. وقبل ما نقطع الصيام ديالي، اللي في قلبه شي حاجة الله يوصلو ليها، والله يبعد علينا وعليكم كل شر وسوء، والله يقرب لينا كل خير، والله يحقق لكل واحد فينا كل ما تمنى، والله يخلي لنا صحيحتنا ويطول في عمر والدينا، واللي والديه متوفين الله يرحمهم ويجعلهم من أهل الجنة. الله يرحم بابا الحبيب ويجعله من أهل الجنة، ويخلي ليا ميمتي ويطول في عمرها، ويخلي لكم والديكم واللي ميتين الله يرحمهم يا رب يا رب. والله يرزقنا ويرزقكم من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب يا رب يا رب. بسم الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. وهذا هو فطوري المتواضع. والبخور، على ننسى البخور وتقول بسم الله. ودابا غادي نقسمو الكسرة. نقسم ليا انا طرف هنا حيت ما بطبيعة الحال ما ناكلهاش كلها. يا سلام يا سلام. شوفوا كي. الله.